المشكل اللي كاين دابا اللي كلشي كيسول عليه، كلشي باغي يعرف شنو هو المصير ديالو، هو المشكل ديال الحرفيين اللي كاينين وسط الاحياء السكنيه. وهنا قبل ما نبداو في الفيديو ديالنا كاين عندي واحد التليفون اولا واحد التليفون ديال ايفون 14 برو ماكس 256 جيجا، بغيت نبيعو. الا كان شي واحد مهتم انه بغى ياخذ هذا التليفون هذا، كتب لي في لي كومونتير وغادي نتواصل معاك قبل ما يتباع. اللي جا الاول الله يسخر ليه والله يسهل عليه، وغندير معاه ثمن مزيان في هذا التليفون هذا، حيت اصلا انا بغيت نبدل هذا التليفون هذا. والا كان شي واحد مهتم او انتريسي بهذا التليفون هذا، كتب لي في لي كومونتير، راه غادي نتواصل معاك، واول واحد غادي يجي الله يسهل عليه والله يسخر ليه، ونبداو عاوتاني الفيديو ديالنا. من بعد ما شفتوا هذيك الحمله اللي دارت في سيدي مومن على دوك الحرفيين اللي كانوا وسط الاحياء السكنيه، والناس كلهم كيتشكاو كيقول لك اودي هاد الحرفيين هادو اولا هاد الحريفيه هادو كيف ما كنقولوا حنايا، عندك الطوليات، عندك مالي الالومنيوم، عندك الميكانيسيانات، عندك السيكليس، عندك النجار، عندك بزاف ديال الحرافي. كتلقى الناس كتعاني منهم، كتقول لك اخويا حنا راه ما بقيناش كنعسو، حنا راه ما كيخليوناش نعسو. والمشكل الكبير دابا هو ان السلطات اتخذات اجراءات ديال هاد الحرفيين يمشيو يتحولوا لبلاصه صناعيه، بلاصه اللي فيها حي صناعي تما فين خاصهم يتحولوا، وتما فين غادي يخدموا من هنا للقدام. لكن هذا القرار هذا باقي ما انطبقش على كل شيء. كاينين شي بلايص بحال سيدي مومن دابا كاينين شي بلايص اللي كيقول لك ممنوع انك تحل المحل في بلاصه اللي فيها السكان. يعني كنهضروا حنا على الحرفيين، ماشي عاوتاني ما كنهضروش على بائع المواد الغذائيه اولا المصبانات اولا دوك الاخرين، لا، كنهضروا حنا على الناس اللي عندهم الحرفه، الالومنيوم، نجار، سيكليست، طولي، بزاف د الحوايج. واخرهم انا شخصيا مشيت عند واحد الطولي باش نصاوب عنده واحد اللعيبه عندي في الطوموبيل، عندي واحد الضربه صغيره بغيت نصاوبها في الطوموبيل. مشيت انا عند هذاك الطولي قلت ليه اودي شنو كاين شنو كاين، حيت ديجا هما البلاصه منين كانوا كيحلوا الباب ديال المحل ديالهم دازت فيها طريق وداروا فيها جرده، سدوا هذيك الطريق وداروا جرده من تما، يعني لاكسي لهذاك الطولي ما بقاش عندك منين غتدخل لعنده. ومن بعد حيت هو المحل عنده دو فاس، عنده فاس لهاد الجي فين تسد لي الباب، وعنده باب عاوتاني لهاد الجي محلول على الزنقه. من بعد ما هضرت معاه على اساس انه يصاوب لي الطوموبيل، قال لي ودي راه حنا مشكل دابا، حنا بغاو انهم يحولونا من هذه البلاصه هذه ونمشيو نتحولوا خارج المدينه. قال لك راه مشكل كبير هذا اللي كنواجهوا دابا حنا بالنسبه لنا حنا الحرفيين، الا حولونا من هنا فين غادي نمشيو، فين غادي نتحولوا حنا. والمشكل ان الناس دابا حتى هذه القضيه عاوتاني ديال اللي يحولوا الحرفيين راه فيها ايجابيات وفيها سلبيات. غنقول لكم شنو فيها. بالنسبه دابا نهضروا على الايجابيات. الايجابيات اللي هما انه بحال دابا انا شخصيا، انا دابا وقعت اون بان، وسط المدينه في المثال، على مال هاد الديباناج اللي غيهزني من وسط المدينه حتى لعند هذاك الحرايفي غيديني فابور. شحال غادي تقام عليك هاد الطوموبيل هادي؟ نفترض خسر لك غادي مارور في المثال ولا اي حاجه في الطوموبيل، غير الباتري غير اي حاجه، تخيل انت اي حاجه ما بغاش ديماري لك الطوموبيل. الا حولهمش في المثال في لي زونفيرون اولا في نواحي الدار البيضاء، انت دابا خاصك ميكانيسيان ولا الكهربائي، المهم اي حاجه في الطوموبيل كيف ما كانت. على دابا انا خسرت ليا وسط الدار البيضاء في المثال وسط المدينه، الا بغيت نمشي عند المعلم راه خاصك تجيب الديباناج. الديباناج اللي غيهز لك من البلاصه فين خاسره لعند الميكانيكي راه اضعاف الايمان 500 درهم 600 درهم حتى 1000 درهم باش غيهز لك. يعني هنا راه مشكل كبير عاوتاني غادي يعانيو منه موالين الطوموبيلات. الا جاب الله هاد الناس هادو تحولوا كاملين لبرا ديال المدينه، راه مشكل كبير بالنسبه للناس اللي عندهم الطوموبيلات ديالهم ولا اللي عندهم المطار، ولا لا غيوقعوا مشاكل كبيره فين غيلقاو اللي غيصاوب لهم الطوموبيلات ديالهم. هادو دابا حنا كنهضروا على المشكل اللي واقع دابا، هذا هو المشكل اللي كاين. والايجابي شنو هو الايجابي في هذا الشيء هذا؟ الايجابي هو ان هاد الناس هادو، الناس اللي ساكنين وكانوا كيبرزطوهم وكيدوروا ينجيوهم بالصداع والتقطاع ديال المكان وهذاك الشيء، ما غاديش يبقى حي سكني، كيبقى حي سكني، ما غتبقى فيه لا حي صناعي لا حتى شي حاجه، ما غتبقى فيه لا حتى شي حرفه لا والو. وما تنساوش انه كاين شي وحدين عاوتاني كيديروا هاد الحرافي وسط الديور، وسط المجمعات السكنيه، هنا فين كيلقاو المشكل الكبير. ولكن كيف ما قلت لكم عاوتاني السلبي في هذا الشيء هذا هو انه مول الطوموبيله فين غيمشي يصاوب طوموبيلته؟
وقعت لك اون بان وسط المدينه، فين غتدي الطوموبيله ديالك وشكون اللي غيهزها لك وفين غتوصلها وبشحال غادي توصل غير السيكليست ولا الميكانيسيان؟ راه حتى انت موطور الا وقع لك فيه مشكل وسط المدينه فين غدي؟ امتى غتوصل هذا السيكليست هذا وفين غتوصلوا وامتى غتقضي الغرض ديالك؟ يعني راه مشكل كبير مازال يقدر يتخصص لهم شي بلاصه، او لا يقدر يديروا بحال دابا الحرافي اللي فيهم الصداع في المثال، كنهضروا على دوك الحرافي اللي فيها تنجار اللي فيها بحال هذاك الشكل، يقدر يدير لهم شي بلاصه ويتجمعوا فيها كاملين، هنا يقدر. اما في المثال صحاب الطوموبيلات او صحاب الطولي، ولكن راه هي راه كما درتي ليها راه وحله، كما درتي ليها وحله. وهنا دابا غنتسناو حتى لقادم الايام ونشوفوا بالضبط شنو غادي يوقع. واش غيتحولوا هاد الحرفيين لبلاصه، هما كيقولوا لك غيتحولوا لنا واحد ديال الدار البيضاء، ولكن شي خبر رسمي دابا حاليا ما كاينش. يعني السلطات حتى هي راه كدير المجهود ديالها باش تقنن اي دومين باغاه تقنن ويولي انه مقنن. يعني انت كتخدم ومرتاح كيف ما وقع عاوتاني مع اصحاب لافيرايات. راه لافيرايات هما راه باقي كيقلبوا لهم على اساس انهم يلقاو لهم شي بلاصه يتجمعوا فيها اصحاب لافيرايات كاملين، ما يبقاش هذاك المشكل ديال ما يبقاش هذاك المشكل ديال افيراي هنا افيراي هنا افيراي هنا، باش يتجمعوا كاملين في بلاصه وحده. ومن تما يقدر الانسان انه الا خاصك شي بياسه ولا شي حاجه باغي تشريها من لافيراي كتمشي تقصد هذاك السوق وتاخذ داك الشيء اللي خاصك زعما نيشان. يعني هذا الشيء دابا اللي واقع، وبزاف ديال الحريفيه كيعانيو. كيف ما غنقول لكم عاوتاني نعطيكم هادو التعاليق ديال الناس باش ما يجيش شي واحد يقول لي لا راه قلتي ليهم. تعاليق ديال الناس اللي كيلقى في الفيديوهات اللي قبل. كاينين الناس في الولفه كيعانيو بزاف مع الحريفيه، كاينين الناس ما غنعطيكمش في المثال نقول لكم هذا لا هذا لا هذا، ولكن كنلقى بزاف ديال الناس قال لك كيعانيو من الحريفيه في الولفه. هنا كنلقى بزاف التعاليق وبزاف الناس كيقول لك اخويا حنا راه ما بقيناش كنعسوا بهذه الحريفيه. قال لك كاين اللي كيجي الصباح، كاين اللي كيبقى معطل بالليل، كاين اللي كل واحد وشنو كيقول لك. وكاين عاوتاني سيدي مؤمن حتى هو الناس كيتشكاو من الحريفيه. المهم بزاف ديال المناطق دابا هادو اللي قلت لكم هاد الجوج ديال الولفه وديال سيدي مؤمن، هادو كنلقى التعاليق ديالهم كيتكرروا بزاف وفيهم بزاف الناس. اما راه كاينين بزاف ديال الاحياء كيقولوا بانهم حتى هما راه عندهم نفس المشكل، ولكن هاد البلايص هادو اللي قلت لكم دابا هما اللي فيهم بزاف الناس وبزاف التعاليق كيتعاودوا على المشكل ديال الحريفيه اللي كاينين تما. انا نعطيكم الراي ديالي شخصيا، انا نعطيكم الراي ديالي الشخصي ياك. انا الراي ديالي الشخصي بالخصوص هاد الحريفيه الا تحولوا من وسط المدينه راه مشكل كبير، مشكله كبيره ياك. ولكن انا يقدر يديروا لهم واحد التوقيت اللي يخدموا فيه، بحال دابا نقولوا يعطيوهم من 10 الصباح في المثال، يعطيوهم من 10 الصباح حتى 5 العشيه في المثال ويحبس، ما يزيدش مازال فوق 5 العشيه. يعني يديروا لهم واحد التوقيت اللي يقدر انه ما يضرش به الناس اللي ساكنين، او لا يضر به الجيران، او لا يضر به حتى شي واحد. هذه القضيه هذه نقدر نقول لكم مسلكه. اما انك تهز هاد الحريفيه من وسط المدينه وتحولهم لواحد البلاصه بعيده، هذا بعدا اصلا التجاره ديالهم غادي تمشي، الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه ان هذاك الكليان اللي غادي يمشي لعندهم غادي يعاني بزاف باش يوصل عندهم. يعني واخا باغي يوصل لعندهم غادي يعاني باش يقدر يوصل لعندهم. حيت راه مشكل انت امتى غتمشي تصاوب الطوموبيله انت كتخسر. يعني الا ما خسرتش الطوموبيله راه ما غاتمشيش اصلا تما. انا كنهضروا على لومبان، كنهضروش على باغي يبدل الزيت ولا شي حاجه بحال هذا الشكل هذا. كنهضروا على اللي عنده لومبان راه اصلا ما عندوش الحل كيفاش يهز هذيك الطوموبيله يديها ليه. يعني غادي يخصو الديباناج عادي يقدر يوصل، راه الثمن باش غيوصل عند هذاك المعلم هو باش غادي يصاوب طوموبيلته. يعني هاد الديباناج بوحدو غادي يوحل فيه. هذا فقط الراي ديالي، وكل واحد عاوتاني يقول لنا الراي ديالو في الكومونتير. واش نتوما مع ان الحريفيه يبقاو في بعض الاحياء السكنيه، او لا انكم ضد انهم يبقاو في بعض الاحياء السكنيه ويقدروا يحولوهم لشي بلاصه ويجمعوهم تما كاملين ويديروا معاهم شي حل، او لا ينظموا. المهم خاصو يكون غير واحد التنظيم اللي ما يضر فيه لا الحريفي وما يضرش فيه حتى اللي ساكن، ما يضرش اللي ساكن وما يضرش الحريفي، كل واحد ياخذ حقه. يعني بحال دابا الا داروا لهم في المثال من 10 ديال النهار حتى 5 العشيه راه مزيانه. يعني حتى الناس في هذيك الوقيته راه ما يكونش ناس. في المثال ملي كتقول بنادم من 10 ولا 11 النهار بنادم راه فاق صافي، هذيك الوقيته راه كيكون بنادم فايق. وما بين 5 العشيه عاوتاني والفوق راه بنادم باقي ما كايناش. هما راه كاين اللي كيقول لك كنلقى في لي كومونتير كيقول لك 10 الليل باقي كاين اللي باقي خدام تحت من الدار عنده كيقول لك 10 11، كاين اللي كيقول لك باقي خدام.
اللي كيقول لك عاوتاني صحاب اللافاج هما كيصدعونا، كيبقاو مجرجرين باللي كيصدروا يسدوا لنا الطريق، كيحبسوا علينا الطريق. كيبقى المهم بزاف ديال المشاكل في هذه القضيه ديال الحريفيه، بزاف المشاكل اللي كيواجههم. راه دابا حتى الناس السلطات راه كيدخلوا كيشوفوا الشكايات على اي دومين اللي فيه الشكايات بزاف، هنا فين كيمشيو كيبغيو يديروا ليه حل باش انه ما يبقاش يتزاد ويتفاقم هذه المشاكل هذه. كدار مشكل فوق مشكل فوق مشكل، عمره ما غادي يسالي هذاك الشيء. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، الله يدير شي تاويل ديال الخير للجميع، الله يفرجها على الجميع. حنا ماشي ضد حتى شي واحد، ولكن كنبغيو نوصلوا واحد الفكره اللي يقدر الانسان انه يعرف اشنو فيها وشنو اللي من موراها. ومن هنا كناخذوا الاراء ديال الناس. ملي كتاخذ الاراء ديال الناس كتولي تعرف اشنو باغيين الناس، واش مع هذا ولا ضد هذا. هادشي اللي كاين الاخوان. تهلاو يا فراسكم، ونتلاقاو عاوتاني ان شاء الله في شي فيديو جديد بحول الله.